يعطيكم العافية. اليوم رح نحكي عن غسالة الصحون بيكو. هي نوعها تركية، صناعة تركية. ورح نتكلم عن الصابون والأشياء اللي بنحتاجها لغسالة الصحون. بالنسبة للصابون في عنا نوعين من الصابون. نوع بيجي بيكون هيك بهذا الشكل أقراص، وبعضها بيجي بهذا الشكل في مادة ملمعة، وبعضها بيجي سائل أو بيجي بودرة. ورح نتكلم كمان ايضا بنحتاج بغسالة الصحون بنحتاج الملمع. هذا الملمع بنحتاجه كل فترة، شايفين كيف شكله. وايضا بنحتاج هذا نستخدمه لتنظيف غسالة الصحون كل 3 اشهر بنستخدمه مرة، شايفين كيف. واهم نقطة، اهم شيء بنحتاجه بغسالة الصحون هو الملح. هذا الملح بنحتاجه كل فترة انه نستخدمه، ملح خاص بغسالة الصحون، ما انه ملح بحري او ملح صخري اللي بنستخدمه بالطعام، لا هذا ملح خاص بغسالة الصحون. هاي هي غسالة الصحون مثل ما قلت لكم، نوعها تركية. هلا بنفتح غسالة الصحون مع بعض بنشوف ايش يجي فيها. بيجي فيها رفين، هذا ممكن نرفعه ننزله هيك، وهون كمان ممكن نحط اشياء، هم نحط كاسات، نحط صحون. وهنا في مروحة عشان تضخ المي. عنا ايضا الرف الثاني، هذا الرف كمان بيجي معه هاي الاداة لحتى نحط فيه الملاعق والشوك والسكاكين. اما نحطهم بهذا الشكل نرتبهم هون، او انه نفتحها ونصفهم باتجاه الملعقة، بيكون باتجاه العكس، يعني الملعقة لتحت بهيدي الطريقة. وممكن انه نستغني عنها، بنحط الشوك والسكاكين بهنا. هلا الرف الثاني بيجي عنا هون هيك، في هدول القواعد المتحركة، ممكن انه نسكرهم، وممكن انه نخليهم مفتوحين. ممكن هون نستخدم قدر كبير او طنجرة كبيرة فمنسكرهم، فين كيف. بيجي ايضا معنا هذا القمع، هذا القمع لحتى نعبي الملح. هلا بحكي لكم كيف بنعبي الملح. وكمان عنا هيدا الرف الثاني نستطيع انه نشيله، فين كيف. هلا بالنسبة لقاع الجلاية عنا هذا الفلتر بنطلعه بهيدي الطريقة. هون لو في وسخ بنشيله وبننظفه، وهذا ايضا بنطلعه وبننظفه من هون، بيكون مجمع اوساخ رز واكل، فبننظفهم كل فترة حتى نحافظ على الجلاية بشكل افضل. وبنركبه. هلا بس يضيق عنا هذا الزر اللي هو زر الملح سالت. الملح بنحتاج انه نعبي ملح، رح نشوف كيف طريقة انه نعبي ملح. هلا رح نعبي ملح مع بعض. الملح الخاص بغسالة الصحون بنفتحه بهيدي الطريقة، بيطلع مي عادي. الملح مهم لحتى يعالج عسر المي. وبنحط القمع الخاص فيها، هي الأداة بتجي خاصة بالجلاية، وبنعبيها ملح لحد ما تتملى. بهيدي الطريقة. طبعا اول ما نجيب الجلاية بتحتاج نسبة كبيرة من الملح، بنضيف لتر مي اول استخدام، وبنضيف تقريبا كيلو ملح. المرات الثانية ما بتحتاج انه نضيف مي، بس بنضيف الملح لحد ما تتملى. هلا بننتبه هون للتسكيرة، انه نسكرها بشكل منيح. شايفين كيف بعد ما مليتها ملح طفى عنا زر الملح. بالنسبة لهذا اللون الأحمر هذا للملمع، رح نضيف مع بعض الملمع ورح يطفي الضوء الأحمر. هلأ هون بباب الجلاية عنا هذا المكان، هذا المكان مخصص للملمع. بنفتحه بهيدا الطريقة، وهذا الملمع فينه، ومنضيف منمليه ملمع
أو مساعد للشطف لحد ما يمتلى. هيك صار تمام. ومنسكره بهي الطريقة، منسكره بشكل محكم. بالنسبة للأقراص الخاصة بالجلاية، في أقراص بتيجي بهذا الشكل، إما هيك أو هيك، هي فيها ملمع خاص، وفي بعضها بيجي بودرة أو سائل، بودرة خاصة بالجلاية، فمنعبيها لحد 15 أو 25 ومنسكره بهذا الشكل، بس كبسة هيك. لو بدنا نفتح هيك وهي لحالها، هي وعم تجلي لحاله بيفتح وبيطلع الصابون. هلا رح نحكي عن طريقة ترتيب الجلاية. بالنسبة لترتيب الجلاية بنخلي الكاسات تكون لتحت. فين الكاسات وسخين عادي لو كانوا بهذا الشكل ما بيأثر، بنخلي وجه الكاسة لتحت عشان انه المي بتطلع من تحت. بالنسبة للصحون بنرتب الصحون بهي الطريقة، رتبنا الصحون بهي الطريقة، شايفين كيف؟ بالنسبة للملاعق سكرتها وركبتهم هيك ماشي. فيكم تفتحوها بس تخلوا وجه الملعقة لتحت. وهون عندي حطيت قدر، طبعا القدر بنخليه بهالشكل هذا هيك لحتى ينغسل. هلا بالنسبة للغسالة هون عنا اوف يعني هي الايقاف، عنا ايكو هو النظام الاقتصادي على درجة حرارة 50، عنا هذا على درجة حرارة 70 اللي هو المكثف يعني غسيل قوي. عنا هون الكلين اند شاين اللي هو التنظيف العميق والبريق او التلميع على درجة حرارة 65. وعنا هون الكويك اند شاين هو السريع وملمع على درجة حرارة 60. وعنا الميني اللي هو الاقتصادي اللي هو سريع لو عندك اشياء بسيطة، كاسات يعني اشياء بسيطة ما تحتاج لها تنظيف كتير. عنا هون زر نص الحمولة، يعني انه الغسالة بس معباية رف واحد، لو احتجنا بنكبسه بيضوي هيك. انا هون معبيتها كلها. انا بفضل من الخيارات من الاعدادات هدول انه استخدم كويك اند شاين اللي هو السريع وايضا ملمع يعني بنظف منيح. بس نكبس زر ستارت تبدأ بتفضي المي الموجودة بداخلها إذا في مي، وبتعبي مي جديدة وبتسخنها. الحلو اللي فيها إنه فيها سخان تلقائي بسخن من نفسه، ما بتحتاج تتوصل على المي الساخنة أو هيك، بتسخن هي المي لحالها وبتغسل لحالها. لو تذكرت إنه في شيء مثلا أنا ما أضفته من قبل، بنكبس زر ستوب بتوقف وبنفتحها كيف؟ بنضيف الأشياء اللي بدنا إياها وبنرجع بنسكرها وبنرجع بنكبس ستارت. هلا بعد ما انتهت غسالة الصحون صار عنا الضوء لونه احمر اند انتهى، بنطفيها بهيدا الشكل على الاوف وبنفتحها. ننتبه هون انه بده يطلع بخار كتير وبنتركها شوي لحتى تبرد. هلا بعد ما خلصنا شايفين كيف الزجاجة عندي في بريق، وهي ايضا كيف الأكواب بلاستيك ما صار عليه أي شيء. والصحون وأيضا القدر، في كيف القدر وأيضا الملاعق. هلا بالنسبة لغسالة الصحون بتغسل الزجاج، بتغسل البلاستيك، بتغسل الستيل والخشب الأصلي، ما عدا الألمنيوم. الألمنيوم ممنوع إنه نحط بغسالة الصحون. هلا بالنسبة للأقراص هو كل غسلة بنحتاج قرص إما من هاد أو من هاد أو السائل الخاص بالغسالة. أما بالنسبة للملمع والملح فبنحتاجهم كل ما يضيء الضوء. هذا ضوء الملح سالت وهذا ضوء الملمع. كل ما يشتغل فنحن بحاجة انه نضيف ملح وملمع. هو بيشتغل بحدود كل شهر، كل شهرين، كل 3 حسب استخدامك للغسالة.
أما الأقراص فهو كل غسلة بنحتاج قرص من هاي الأقراص. هلأ رح نستخدم فينش لجلاية الأطباق، لغسالة الأطباق. هذا بنظفها من الدهون والأوساخ والترسبات. بنستخدمه كل 3 شهور أو كل شهر حسب رغبتكم. بنحطه بالرف الأسفل على درجة حرارة لا تقل عن 65. كيف بنفتحه بهذه الطريقة، بس مجرد انه نشيل هذا الغطاء. إلا بنشيله من هون، نشيل اللاصق من هون، ما محتاج نثقبه لحاله، بيثقب بالحرارة بالمي. نضيفه هيك، ما بتحتاج بقلبها أقراص. بنضيفه على درجة حرارة 65 وبنبدأ. هلا هون بعد ما خلصت اشتغل الضوء الأحمر، بنطفيها بهي الطريقة اوف وبنفتحها. شايفين كيف؟ هون بعد ما استخدمت المنظف، شايفين كيف صار فاضي. بالنسبة لغسالة الصحون بيكو التركية، بالنسبة إلي لتجربتي كتير ممتازة، استفدت عليها كتير. بالنسبة إلي وفرت لي وقت وجهد وكمان مي، بتوفر، هي موفرة للمي. كتير مناسبة للأمهات اللي عندهم أطفال، اللي عندهم عزايم، وسعره حلو، ما بين 1500 ريال ل 1300 ريال. هيك كان رأيي أنا بالنسبة لغسالة الصحون بيكو. بتمنى إنكم تكتبوا لي بالتعليقات تحت عن رأيكم بغسالة الصحون، ويعطيكم العافية.